السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم المشاهدين والحباب ديالي والعزاز والمتبعين ديالي المتبعين في هذه القناه؟ كنشكرهم جزيل الشكر بزاف، وكنقول لهم يا ربي اللي دار ليا j'aime واللي شاف هذه المشاهدة ديالي يا ربي تسهل عليه، يا ربي الرجال ان شاء الله تعطيه ما بغى في خاطره، لوليداتهم ولا عائلتهم ولا كل من شاف فيديو ديال الدكاليه ام دنيا، جزاه الله بالخير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الفيديو ديال القتبان، حيت راه فايت ليا شاركه معكم، ولكن اليوم ان شاء الله جات عندي بنتي وجابت بنياتها ووليدها وبقى لها حقها ان شاء الله، حتى هي تجات، وغادي ان شاء الله نقطع هاد القتيبات هنايا ها هما كيف ما كتشوفوا. بسم الله، حيت بعدا بنتي هاد التفصيل هنا كاين اللحم ها هو ديال باقي هاد شوية خليتو ليها من العيد حقها، واخا كانت قالت لي ماما ما غنجيش، وملي خليته على حسابها والله ما قربت لي ما قديت نهزو. المهم هذا هو اللحم ديال العيد. هنا كاين شوية ديال البيبي كنت مقطعاه ودايرته في الثلاجة، وغنزيد عليه واحد شوية ديال الدجاج على حسب الوليدات، انا ما تياكلوش ليا اللحم ديال العيد. هنا كاينه البصله مقطعه غادي نقطعها حتى هي حيت البصله رقيقه، نهار الاثنين يا بنتي الحزمة نسيتها. هنا كاينين واحد 3 الريوس ديال الثومه، ضروري من الثومه كنديرها في القتبان باش ما يجوش مزفرين كيجيو بنانين. كنعصر عليهم واحد الحامضه باش يجي هشيش، لما كانش الحامض ندير الخل. هنا كاين واحد شوية ديال الربيع معدنوس والقزبر مقطع. هنا كاين البزار، هنا كاين الكمون، هنا كاينه التحميره، كاين الزيت، الملح باقا ما جبتهاش ماشي مشكل. الملحة ها هي جابتها لي بنتي حطيتها حدايا باش ما ننساهاش. المهم دابا غادي ندوز نقطع هاد الحيمات هما الاولين ونديرهم في الطبسيل كيف ما قلت لكم. الا ما كانش الحامض، الحامض علاش كنديرو؟ كيجي اللحم رطب وكيجي مجموع ويجي مكمش كيجي زوين، كتحيد منو ديك الزفوريه والثومه، هادو مهمين. الا ما كانش الحامض ندير الخل حتى هو كيعطي واحد النسبة ديال الرطوبيه للحم وكيعطيك واحد البنه ما كتبقاش فيه ديك الزفوريه. حنا دابا الدريريين ولا حنا داك اللحم خصنا ضروري ما نكرموه، المهم كنعطروه وكنديروا ليه التوابل كاملين كيجيو زوينين. دابا ان شاء الله غادي نقطعهم ونشعل الفخرات ونعمر كويس تاعتي ونتجمعوا مع البنية ووليداتها. المهم كيف ما قلت لكم كتاب ليها حق، انا كنت مخلياه ودارت لي مفاجاة، قالت لي ماما راني ما جاياش، واخا كانوا البنيات اخرين شويت لهم داكشي اللي كتب الله وهو خليته في الفريغو. اليوم انا جبدته لها ان شاء الله، غادي نتكلوا على الله نبداو نقطعو. يا بسم الله بسم الله، الموس ما حافية هذه ما غاديش شتيها. التفصيل غنحطو هنا تنقطع بعدا هاد ديال الغلم عاد نقطع ديال الدجاج. بسم الله. ايوا واش غنديروا الوليدات فرحانين بيهم، واخا نتا حقايق مساكن غادي جايين هازين الراس وجايين عندي وليداتي، راني فرحانة بوليداتي، ولكن حاجة وحده ملي كيبغيو يمشيو قاعدين بالدنيا يطيع عليا. كنشوف شي ناس كيكونوا عندهم بحال هكا والله العظيم وتيتصيفطوا مع وليداتهم، وانا ما عرفتش من عند الله كاع ديما نبقى نبكي، العافية كتشعل ليا في قلبي من جهتهم ملي يكونوا غاديين. اي والله يصبرنا على وليداتنا وتا هما الله يثبتهم مع رجالتهم وفي ديورهم ويعطيهم الرزق باش يكونوا يا ربي ويسهل عليهم الله ويكونوا هانين ومرتاحين، وهادشي اللي بغينا ليهم، بغينا معا يكونوا مرتاحين وهانين والعيشه على راس الشوكة. كيقول مولاه بنادم معاي لهنا راه غلب الغنى، الكليوات تا هما باقيين معاهم عاد الزهر. عاد كي تدي حنا راه شويت لك، هذا كيبقى فيك الحال. لا لا انت وراجل. لا حنا راه كلينا ماشي عمر ماشي عجب، ما كليتو القتبان وكليتو الكبده الحق على راجلكم، انت بنتي ما كتاكلي كبده، ما كذبوش عليك، ما كتاكليش انت الكبده، ما كانتو كاملين خرجتوا ليا. انا دابا واخا غادي نشوي لكم حتى انا ما غاديش ناكل، غادي ناكل غير شوية من بيبي والدجاج صافي. ايوا هنا كيف ما كتشوفوا كملت التقطاع، درت الربيع راه وريتو لكم، درت الحميره، درت كمون. هنا غادي ندير واحد المعلقة ديال البزار صافي، ونخلط العناصر مع بعضياتها. باقا ما درتش الملحة. البصله درتي البصله؟ درت البصله، ما عرفت منين راني مقلوبة قالباني الحريره. المهم من الصباح الحريره بالكرافس. ايه درت تبارك الله الحريره، ناسي ما خلطت نعس الثومه نسيتها حتى هي. المهم غادي نعس هاد الراس ديال الثومه، غادي نمسو نخلط معاه ونخليه حتى هو تيترقد مزيان، وندوز نقطع الحيمات ديال الدجاج ونخلطهم مع ديال البيبي وتعصر عليهم الحامض، ونعصر عليهم حتى هما الحامض. المهم هاد الحيمات ديال العيد راني خلطت فيهم كيف ما قلت لكم القزبر ومعدنوس. البزار، كمون، تحميره، شوية ديال الملحة، شوية ديال الزيت، شوية ديال عصرت عليهم واحد شوية ديال الحامض، راس ديال الثومه. ها نتوما كتشوفوهم راهم معطرين من داك الشيء. المهم واخا يكونوا الوليدات ما كياكلوش راه كنعطرو مزيان وكيهدفوا فيه وما كيعيقوش. دابا البنات، هاد البنات المجوجات اللي في ديورهم والله ما كانوا كياكلوا، وملي ولاو كيجيو عندي في ديورهم ما ياكلوش، وملي كيجيو هنا كياكلوا. شحال بنتي شحال ما كليتي في تما في دارك؟ كتجي ما عمرني كليت. ما عمرك كليتي، ما وملي عمرني كتجي هنا كليت. تاكلي. المهم دابا ها هو خلطتهم مع بعضياتهم ونخليهم يرطابوا حتى نخلط الاخر تاني. ايوا دابا انا قطعت الحيمه ديال الدجاج مع ديال ال bébé، غادي نزيد عليهم واحد جوج ريوس ديال الثومه كيف ما قلت لكم هنايا. حنا غنسيب عليهم هاد شوية ديال الربيع. هنا غادي نعصر الحامض اللي قلت لكم، عرفتي كيجي زوين بنين بالحامض، جربوه. واخا الحامض راه كارم دابا في هذا الوقت شوية ما فيهش الماء. حوالي الجناب بغينا نشربوهم حنا شتي من عصرناه. غنشرب الحامض باش نحيدو الوزن ديال الكرش، وغادي نشربوه تنشوفو شنو غيدير. المهم دابا كيف ما كتشوفوا عصرته هنا، هذا الزريعه طاحت ليا صافي. وغادي ندير الربيع. بغيت نجيب موالفه كنجيب منه كيلو ولكن ما فيهش الماء. هنا غادي نزعم دائما، كنزعمو الكمون على العطريه من الاخرى، التحميراتي كنزعموها باش يجي زوين. هاد المعلقات المقادير اللي كاع فيها التحميره صغيورين. المهم ندير قياس ديال التحميرات كيبان ليا راه حيت كيعجبني اللحم يكون معطر ما يجيش بيض، خصو يجي معطر. ويلي زيد خرقوم البزار فينا دابا، شكون هاد الغرفة البزار؟ ها ندير البزار حتى هو معلقه صافي. غادي نكب شوية ديال الزيت صافي، ندير شوية ديال الملحة حيت لا بيبي راه فيه الملحة بلا ما نبقاو بالملحه هنا. ملي كنتي مقطعه كنتي مقطعه دايرة بسم الله صافي. هنا غادي نخلط هاد العناصر مع بعضياتهم. هاد الكليوات باقا ما قطعتهمش، تنبغي نديرهم عاد نقطعهم على حساب تيفيق لهم با على حساب با باش ياكلهم صافي. هنايا غنقوت لهم البصله هنا باش ياكلوها، ما يبغوش ياكلوا لي البصله ديال سميتها ديال اللحم ديال العيد. هنا درتها هنا حتى انا غادي ناكل منها. المهم راه قطيبات راهم زوينين تبارك الله، حمرين ومستيين بنيتي. ايوا كتابوا بنيتي اليوم العيشة كتابوا ليها، تاكلهم بالصحة والراحة. ايوا المهم راه الامهات كاع مجربين البنيات ملي تيتزوجوا تيجيو عندك راكم تصيبي ما حتاش تعطيهم، ولكن الحمد لله على الشيء اللي قسمنا عليه الله كنودوا به وليداتنا، والله يجيب لنا الرزق باش نكونوا معاهم. هادشي اللي كنطلبوا عند الله سبحانه وتعالى، يا ربي توفقنا معاهم ووفقهم تا مع وليداتهم ومع زماناتهم يا ربي. وتهلاو في عديزاتكم، راه انا غنولي عدوزه ان شاء الله. تهلاو في عديزاتكم، كنقول لكم بنيتي راه ماشي زعما والله ما غنفتخر بها، والله اللي عندها شي عدوزه تهلا فيها بنيتي. راه حنا كاع ولدنا وليداتنا وكنبغيو وليداتنا نبغيو لهم الخير، حتى هما مساكن راه يبغيو، ماشي المراة اللي مشيتي هاد الزمان وليتي مشيتي تخاطبي فيها تقول لك واش عند امك. تهلاو في بنيتي الخير ما عرفتو مني اتيكم ان شاء الله، يجعل ربي اتيكم بالخير اللي تهليتو فيها، راه بحال تهليتو في موينتكم. يلا دوك ملي تجيبي لي القصبان نعمر هاد البركة، وانتم عمروا اتاي وقربي لي المعمر، والله يوكلهم لكم بالصحة والراحة. ايوا صافي دابا ملي خلطت ان شاء الله القصيبات كيف ما كتشوفوا المشاهدين ديالي والحباب اللي متبع الدكاليه ام دنيا، راهم جربوهم وعطروهم مزيان، واخا يكونوا ما ياكلوهمش راه غادي ياكلوهم. هاد البنيات راه كاع ما كانوا كياكلوا، كاع والله ما كانوا كياكلوا، ولحد الان كيكونوا في ديورتهم ما تياكلوش، تيجيو هنا وكياكلوا، حيت كنعطروا مزيان ما كيبقاوش يتمنوا فيه بالناس راه ديال الغنم. المهم دابا انا غادي نعمر القصبان كيف ما كتشوفوا، غادي نشوي ان شاء الله ونعمروا اتاي ونشربوا ديك الساعتين وناكلوا القطيبات. وسمحوا لينا اللي شاف هاد القطيبات يسمح لينا، الا شي مرة كتوحم ولا شي حاجة. المهم قلت لها يعني سمحوا لينا اللي توحم ولا لا يسمح لينا، واللي كتبتي شي حاجة هو راه غادي ياكلها صافي. دابا الفاخر كلشي عليا، مشى عليها خرجها برا غيكون نمشي نشوف. صافي خديجة عمريتي. هنايا درت النص، ها هو ديال الدجاج، هنا النص ديال اللحم وهنا النص ديال ال bébé والدجاج، خلطتهم باش اللي ما ياكلش اللحم. انا ووليد وجوج ولاد صغار هما الدراري بحال غياكل اللحم ان شاء الله. صافي غادي نتشواو واتي راسي عمر، وغادي نشوفوا الشكل النهائي. هاد العظام غادي تا هو نديرو ديال الدجاج اللي بقى، تا هو غادي نشويه نديرو في الشوايه خص ما نبقاوش. ايوا صافي دابا المهم راني شاويه غير النص، حاطه لكم تمايا والنص الاخر باقي كنشويه. صافي دابا البراد راه عمر، البصيله محطوطة، الكويسات ديالو محطوطين، الخبيز انا غادي نشوي ونعطيهم. الله يوكلهم لهم بالصحة والعافية، واللي شاف هذا يسمح ليا، اللي تشاهد خاطرو شي حاجة يسمح ليا. وما تنساوش ربيعة الدكاليه تدخلوا عند القناة وتخلوا ال like ديالكم والمشاهدة. الله يجازيكم بالخير، تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله جديد.